l'exercice 20. Donc قال لي الكويفر 64 اللي عنده في لا ماس اللي عنده في النمبر دو بروتون 29 عطيني لا ماس اتوميك ديالو فوالا قال لي se désintègre par émission bêta plus. Donc عطاني type de désintégration pour donner du nickel 64 bien sûr عنده la masse atomique ديالو بلونيتي. La question est calculer l'énergie libérée lors de cette réaction. Bien sûr, je dois cocher la valeur exacte اللي كاينه هنا. انا غير هاد لي تير هادي راه سي با الموان عندكم تحبكم هادي موان هادي غير تيري ديال لا ريبونس صافي تيري دونك نقدر نديرو لها هكا فوالا. دونك لي دوني عطيني هادشي جا قال لي كوشي لا فالور اكزاكت ديال الانرجي. دونك اول حاجه اللي خصني نرد لها البال قبل ما ميمكنش نحسب بلا ما نكتب ليكواسيون لان ليكواسيون هي اللي غتحكم لي على الانرجي. دونك ليكواسيون دو ديزانتيغراسيون بويسكو عندي الكويفر émetteur bêta plus. Alors le cuivre غيعطيني النيكل bien sûr هنا راه 28 واخا ما عطينيش لان عارفين الواد الصودي غتكون 28 بلس بوزيترون لان ايميسيون بيتا بلس كلير. دونك اهم حاجه اللي غادي نرد لها البال هو ان عطيني ماس ديال الالكترون. عقلوا معايا راه لا ماس ديال الالكترون راه هي سيل ديال بوزيترون. بوزيترون عنده نفس لا ماس ديال الالكترون. الحاجه اللي بيناتهم الديفيرونس هي في لا شارج. هذا كيتسمى اونتي ماتيير ديال البوزيترون. l'électron ou l'antimatière de positron ou l'axe. Donc la masse identique, la charge limitée. Donc masse électron on اعتبرها هي la masse ديال positron. Alors E libéré bien sûr عارفين بان حنايا E libéré par H نويو واحد لان هو قال لي غير هنا راه واخا ما قالش لي نويو واحد ولكن مي كيسكت كيقول لي غير الانرجي ليبيري راه كيهضر على نويو واحد. دونك ليبيري راه هي اش هي لا فالور ابسولو ديال دلتا او. دلتا او هي la variation de l'énergie. Donc delta E كتساوي هي delta M في C carré. Attention هاد delta M ما كنسماش défaut de masse. défaut de masse il est كنهضر على l'énergie de liaison. هادي كتسمى variation de masse. غير ردوا البال كاينين شي حوايج صغار يقدروا يصيدوكم. هادي variation de masse. Voilà fois C carré. Donc bien sûr la variation de masse هي la masse ديال les produits اللي عندي هما les produits نجمعهم موا لا ماس ديال الرياكتيف بيان سور في سي كاري. هنا عاطيني هنا ملي كيعطيك تحسب هاد الانرجي وهداك الشيء كيكون الحساب شويه فاسيل ماشي صعيب حتى لديك الدرجه ديال انك غتبدا تحسب روينه كحله غتضرب 10 موان 25 بعض الخطرات تلقى 10 موان 18 و لي فيرغول بزاف كتلقى 0.1 2 3 5 8 ولا راكم عارفين نتوما لي ماس كيكونوا ورا الفيرغول كاين بزاف ديال الارقام. دونك هو كيحاول يعطيك واحد لي دوني اللي غادي تخرج بهم الريزولطا مزيان. لا لاحظتوا هنايا واحد او عطاك هي 1000 ميغ بار سي كاري. هو نورمالمون حنا عارفين ان او هي 931.5 ميغ بار سي كاري ولكن هو اكسبري عطاك 1000 باش الكالكول يكون سهل كلير. دونك في هاد لي كيسيون راه الكالكول كيكون بلوز او موان فاسيل ماشي صعيب حتى لهاديك الدرجه اللي كنخدموها بكالكولاتريس باغ. دونك عوضنا لي ماس بيان سور انا راه غادي تجمعوا هاد لا ماس اللي بيناتهم وغتنقصوا منها هادي. دونك كتبقى حساب سهل فوالا. دونك نحطوا الريزولطا ديالنا سمحوا فوالا. دونك دلتا او ها هي عوضنا حسبنا لا سوم ديال لا ماس ديال الالكترون على ماس ديال الكويفر بيان سور وغنقصوا منها هادي اللي هي لا ماس ديال اش لا ماس ديال النيكل غتعطيني هاد لا فالور باينه نيجاتيف لان هادي كبر من هادي في سي كاري. وبيان سور عارفين انني ملي كنبغي نحول من او سي كاري دونك انا نقدروا نديرو هنايا او فوالا او فوا سي كاري لان لا ماس خرجت لنا ب او في سي كاري غنضربها في 1000 باش نحولها لميف وبيان سور غادي راه هي شحال هي 3.7. دونك او ليبيري هي لا فالور ابسولو ديال هادشي اللي كاين هنا. دونك راه حتى الكالكول اللي هو شويه ساهل. هاد لي كيسيون بصراحه خصهم تزربوا عليهم ما تضيعوش فيهم الوقت.